وهو جا، هو جا، هو جا، تقولوا ما جا. هو جا وجاب معاه. وانتوما كلكم كديروا المنكر، نتوما خايبين. علاش انا ما خليتهاش تمشي؟ حيت هي خايبه. غتمشي تشوفوا، غتشوفوا، هي ما غتشوفوا. لا لا لا، انا واعر، تفرجوا فيا. انا زوين، انا زوين. العافيه، العافيه بارده، هاي بارده العافيه، العافيه تبارك سخن. انا سخني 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 الحماره. انت علاش مشيتي عنده؟ قلت لك ما تمشيش، علاش مشيتي؟ علاش درتي غير حماره؟ غتعكري، غتبقاي تعكري، غتبقاي تعكري. وصاحبي نشري لك حلوه، غنشري لك. يلا ما بغيتيش حلوه؟ يلا بقاي تما حماره. اش كتشوف فيا؟ شوف امك، شوف فيها. صراحة كان شحال هادي خصني نقطع شعري بهاد la forme. باش نخرج نبدل ليا شوية الجو ونفرح وننشط وننسى العالم. انا مخاوي ندخل الطواليت، واقفة في الطواليت، واقفه هنا، مالك ما كتساليش؟ سبحان الله، قول الله. ماك شفتي عفريت؟ شفتي بسم الله الرحمن الرحيم؟ شفتيني خارج من شي قرقاره؟ فين مالك؟ ما كطلع طالقه من هاد الشعر وضاربه، مالك فين غادي؟ غادا خارجة. فين اختي غادا خارج؟ غادا خارجة مع صحاباتي، نبدل شوية الجو، نعيش انا شوية الحياة، نتنفس. اش خارجه؟ نحسن لامك بال tondeuse هاد الراس اللي نحسنوا لك، انا ولدت فيا امي الخلا. يلا بدينا عاوتاني tondeuse. شوف يا واش انت هبيل ولا مالك؟ انا هبيل وهربان ليا. سمعي لي اش غنقول لك، ما عندك فين غتخرجي وما عندك فين غتمشي وما عندك مع من تلاقي، الصحابات ما خدامينش لك، صاحبي مع امك، بغيتي تخرجي سيري شويه للسوق. غادي نخرج وغادي نبدل الجو وغادي نضحك، انا راه ما مزيوداش باش نعيش في القفص. شكون انت باش دير لي انا هاد الحاله؟ شكون انا اللي غندير لك هاد الحاله؟ انا باش انا خوك الكبير، غتحترميني وتقدريني، وقلت لك ما غتخرجيش يعني ما غتخرجيش، وسدات مدام طلعات الكتبه هبطي ال rideau. علاش ما كتحملنيش؟ وانتي ميكروبه شي، انتي ما كتصنتيش، كنتي تصنتي ليا غنخليك ديري اللي ما بغيتي. اخر مره تبقى تقول لي ميكروب. انت راه غنضربك، غنلقى معاك شي لقيه وما كايناش، والله يرحم لك الوالدين، كوني معايا في شكل. وصافي دابا ابعد مني، عطيني تيساع، ما تقربش ليا. انت ما نقربش لك زعما، ما نهضر معاك تقول لي ما تقربش ليا، انت ما كتبقاي ديري داكشي ديال تجي عندي امي. وصافي عيق عليا بزاف، واش انا ما نبقاش نخرج ما ندير حتى شي حاجه؟ سبحان الله، كان خصك وليدي مالك؟ ما كره الفم فين؟ ويلي وليدي على الشيطان منا من البنات، على الشيطان بعد من اختك. ويلي سيري سيري. خصك عليها. سيري سيري حي. شي انت يا حكار وغتموت محكور، انت غتموت محكور حيت انت عزيز عليك الدخاله ديالك. حشمي من خوك. صافي عاجبك دابا الحال؟ حشمي من خوك. دابا انت عاجبك هادشي؟ حشمي من خوك. سيري غير، سيري غير غنضربك. سير. انت عاجبك الحال؟ يا ويلي وليدي السماحة. عاجبك دابا الحال؟ شوف عبش. واش دابا امي، واش نضرب راسي مع الحيط امي؟ والله يرحم هاد الشيء ضرب في راسك. شي دابا امي، دابا انا شي كنت كنتقرقب وكنت كناكل لا فيني، وليدي، لا. كنا مدير لي 1000 حساب، ولكن دابا انا باغي مصلحتها. شوف وليدي، انا بلاش بيا شويه انا. تعامل مع اختك بشويه، حتى شتا طالع للسما تحسن لامها ودير لامها، حتى الشيطان وليدي، لا الشيطان ما ديرش بالكم مع اختك. ياك وليدي شكون بحال ما عجبكش هضرتي، تعال طلع وتهبط فيا. حنا احترمك امي، كنقدرك انت دابا، انت غادي ديري داكشي ديالك امي. انا نفوت، خلينا ندخلوا ندوشوا. وانا على الشيطان، الله يرضي عليك، برد وليدي برد، الله يرضي عليك. راه بدا يهوي. انا مخر. هاك ها الفوطه. حسن حسن. صباح الله بالك ناعس وكنسمع صداع حشوم، ما نعساش، ما نعسش انا. ها؟ انا عييت حسن ولا تعييت. عيشي يا زين تقول عيشي كتنقلي الحجر ديال واد لاو. شي مالك على هاد العين؟ مالك شنو كاين؟ لا دابا انا يا حد انت اللي كتحس بيا وانت اللي قريب ليا، جاي نشكي لك. انت نحس بك الطبيب النفساني انا. ها؟ انت الله يهديك اختي وقولي لي شنو كاين دابا. ما عمري تنقول لك انت ما عمرك بقيت فايقين من النعاس. اسمح لي يا خويا، راه غير ما لقيتش عندي من نمشي. مالك مشيرين فيك؟ وكان غيضربني دابا وقال لي ما تخرجيش. وانا عارف سي محمد، وانت عارف اخوك كي داير، درتي شي حاجه تبغى يضربك، ما تقوليش ليا. والله ما درت شي حاجه، كنت واقفه حدا المرايه جالسه كنقاد في راسي باغا نخرج، قال لي فين غادي؟ قلت له غنخرج مع البنات. واخا كاين شي خو غير يشوف اختو مقاده مع المرايه ومقاده راسها. ومطلسه فمها ومقاده عينيها ومقاده حجبانها، وغيسكت ليها. دابا بغيت نفهم واش انت معايا ولا ضدي؟ انا راه ما كنفهمكش، انت كتقلب عليا بحال الزمان. معاك، ولكن انا عارفك، عارف اختي، وعارفك انت من الجيل ديالك ومن الدريات ديال دابا، ما نقدر نقول لك والو، والدريه ما كتحضاش، وانت انا عارف هادشي، كندير لك خاطرك، ولكن اختي راه هو بحال هكاك، انا ما عندي ما ندير لك، الا درت شي حاجة غنديرها لك بالتخبيه، وانت عارفه. تخبيه سلتني بالتخبيه، صحاباتي كيتسناو. انت سلتك دابا، انت واقفين لك كونطرولات في الباب، انت مالك؟ انت اللي غادي تجي بقيتي دابا راه هو ماشي مطنك، راه غنديرو هاو عاو دم على خدة، حنا مع هادشي ضاربتي معاه، معنا غنسلتك فين مشاو، غتولي تتشاركني معاك وغنوليو في المشاكل. خلي الامور تتهدى وفهميني. فهمتك مزيان. عرفتي شنو فهمت؟ انك انت اكبر خوف في العالم، وانك انت كتقفقف منه، كتخاف منه بحال هو دريز، ما عرفتش كيقولوا لي. انت راه ماشي اش نوليو في صداع في المشاكل، واش هو واحد ولي قاتل ولا قاتل انه غادي للحبس، ديك الساعة انت عتهنيني منه بجوج كاع. انا بغيت حاجة وحده. اش بغيتي؟ بغيت نخرج. والله حتى غنخرجك، كنواعدك، ولكن نخرج انا وياك، ماشي تقول لي حكا كيما كديري لي ديما، نمشي عند صحاباتي تتسالي ونتلاقى انا وياك ونرجعوا بحال راجعين حنا بغيتي بجوج. تردني ضحكه؟ خارجه مع صحاباتي، خويا جالس خارج معانا، واش انت حمق ولا مالك؟ انا معاكم، ربنا تعجبني شي صاحبتك. سير سير، قال لك تعجبك شي صاحبتي. دابا بيناتنا ما عمر شي صاحبتك دوات لك عليا. كيدويو ليا عليه هوايا، ما نتايا كاع ما كيدويو ليا عليه، حيت اصلا ما كتخرجش. غنقول لك علاش، سرك عاش هادشي كامل سرك، والله لا دوت لك معاك. حيت عرفتي علاش؟ هاد الجيل هذا باغي القباح، ما بغيش الظرافه، بقى ظريف. ياك الميكروبه دابا القباح ما كان واخا ولا صافي، ديري ليا فمي حتى قباحه مسخون. شكون؟ لا زيدي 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 زيدي، جابك الله. لاباس عليك؟ جابك الله. كلشي مزيان؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ بخير. قولي يا خالتي، سمعت الصداع، سمعتو هاد الصداع، سمعتو كنت كنطلع من الشرجم، سمعتي صداع، يمكن كاين باز. واه سكتي، خليها على الله وصافي. بعدا انا كنشوفك كنتفاجئ، بعدا كتفوجي عليا شوية. واش غدير خالتي؟ راه على الولاد مع بعضياتهم. ويلي هادو خوت. ولا على الخوت، هذا السي محمد شوف اش داير مع اختو. ويلا عرفتي الموبل كامل ولا يدير هاه. ويلا كان غادي قال لك بغا يحسن ليها، كان غير يدقدق عصا. ويلا كيحسن لها. والدريه عاد دير شوية العقل، عاد ما كتبغي تخرج والو، ما تخرجي ما تضرجي ما تشوفي ما ديري، ما عرفتش غندير هاد ولا الدريه. خالتي هذا راه فرعن، هذا فرعن. ويلي بزاف خالتي بزاف. بحالنا بنيتي، هو مزيان، الحكام مزيان، ولا بزاف. ويلي الدريه زاد فيه. مسكينه خالتي تبغي تخرج. وعقدها بنيتي، والله لا عقدها. خالتي عارفه بنات اليوم بغاو يخرجوا بغاو يدوروا، ويلي باز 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 اللي يكون معاه باز. واش غندير بنيتي؟ انا ما عنديش ليه الحل، اش غندير؟ واش داكشي اللي عطاه الله. خالتي؟ هذا ما كاينش ياكي؟ لا ما كاينش، كاين حتى واحد. ما كاينش، راه تعصب وخرج. خرج. واش غنقول لك اخالتي، هو واخا ولدك غنقول فيه كلمة الحق، وانا كنتلاقى معاه في الدروج وانا ندير تقولي السيد بحال ما عرفت شنو هو، ما كيدوش ليا من هنا، وتقول يا خالتي ونقول فيه سمحي لي واخا ولدك راني قلتها فيه. ويلي يا بنيتي يا ساره، معليش الشيطان، انت راه بحالك بحال بنتي، ملي ماتت امك ودايرك وحده من ولادي. شوفي ما سديش عليه، وشوفي حال اختو شقيقت واش داير فيها، محرر فيها العيشة. انا قبيل نضرب راسي في الحيط، قال لك هذاك راسو كان يخبط فيه في الحيط. صبري يا بنيتي، ما عندك ما غادي ديري. لا خالتي على ينطح راسو مع الحيط ولا تصور هو. واش غنقول لك بزاف على ديك الدريه، والله الا خالتي تا بزاف. شوفي يا بنيتي، انا ما عندي ما ندير، هادو هما الخوت، هذا هو حال الدنيا، ما عندي ما غندير، غنصبر نسايس معاه ونسايس معاه حتى يجي شي ولد الناس يديها وهو نجوجون هنا. واخا تزوجي واش غيدير مع المراة؟ وديك الساعة حيرتو منو ليا، اش غندير ليا بنيتي؟ ما عنديش ما ندير ليش، غنقول اش لك الحل؟ ايوا خالتي حوزي امرك الله، هادشي اللي غنقول لك. وهانتي شوفي خالتي زبيده راه دايرة واحد اللامه قالت لك في السطح، وانا اللي غندوز نجمع لهم دوك الفليسات، المهم تندوز عندك وتعطيها ليا. جلسي نعمر. لا والله خالتي والله غنمشي انا دابا، يجي ولا يجي حتى هو دابا يصدق معرار عليا خالتي. يلا خالتي بسلامه، سلمي معاك على الدريه. سيري بنيتي سيري الله يعاونك. اش غادي ندير بنيتي؟ هما الولاد هي هذه الصبر. ما عرفتش والله ما عرفت اخويا. شوف دوز المحل عند الدراري غيطريطو معاك l'affaire وغتشوف معاهم شنو هو. كنت تما في الصباح اخويا، جيت والله. خوادري عندي ولي كيكون في العشية، خوادري ما كيسينيش في الوراق. صافي يلا حيد. شكون هو هذا؟ جلال هذا. شحال في ديال التنافيق اصاحبي. والو مزيان انت من الحين كتقول لي ما كنسينيش على الوراق، مزيان. والو كنخرج مسؤولية، انت راك عارفني يعني. لا انت كنت كتسيني لما بغيتي. قول لي. نعم. ودابا حنا الحمد لله كلشي الامور مضبوطة. والحمد لله على كل حال. الدار راه بخير، الخدمة راه غاده، الدريه راه لاصقاني. النفاق ثاني الدريه ديال اختك، خصك تبقى حاضي معاها، خرج معاها عينيك. انت كتجي تكرر معاك تقول كلمة جوج صافي كتحلى حسن عليها وكتبقى تقول لها مرحبا اش خاصك اش خاص دير. دابا الا جيتي انت طاغي وانا جا انا غنطغى عليها. لا ما طاغيش يا حسن، وانا كنهضر في الحق. وانا عارف اصاحبي راه دابا الدريه ديال دابا راه مابقاوش باغيين الحق. دابا انت خليني نسايس معاها، وانت ما تكونش قاصي عليها زايدة بزاف كاع. عارف راه هي اللي عندنا، وتولي ماشية للزنقه تولي دايرة شي زبله ولا شي لعبه، الله يستر. انت ولا هادشي علاش خايفين صاحبي. دابا ما علينا، دابا انت يتزوج تخلي خوك يتزوج. دابا شي وحده تنطنط لك الراس. صافي يا صاحبي. دابا زكي. انا ما بغيتش انا نسبق قدام خويا الكبير يتزوج. لا لا انا ما نتزوجش، انا ما بغيتش نتزوج. انا تنصيفط الدريه لدارهم، صيفط عند راجلها، غادا شي راجل مزيان وصيفط عنده ها باش نتزوج. حيت الا مشيت جبت المراة دابا غتنوض ليا البلباله في الدار اكثر ما هي كاينه البلباله. وغنقول لك اخويا حسن الا بغيتي تتزوج فراني تنجوج اختك نشوفوا لها الطريق ها باش نتزوجوا. ما فهمتش انا واش اختي دايرة لك شي عقده، ما فهمتش. انت راه ملي غيجيب لها رزقها راه غتمشي لا يطريه لك لا انت لا انا. صاحبي صاحبي تزوج، وانا راه ملي ما تزوجتش ما يمكنش ليا نتزوج. او ناقص خو الكبير وتزوج. سبحان الله. شي تمشي فاطمة الزهراء لدارها، انا اخويا نقول لك في عرسك انا نتزوج كيف بغات تزوج حتى انت نزوجك بسيمانتك من وراها نزوجك، ندير لك شي عراسيه في على شركة ونعطيك اخويا هاك 3 شهور ديال الراحة، خليني نبقى نضرب في تماره على راسي. وانا راه عمري غنتقدم قدامك اصاحبي. صافي اسي محمد، انت مالك اصاحبي؟ حسن. عانت اختي راه ملي غيجيب لها رزقها غيمشي صافي، ديك الساعة حنا نكونوا فرحانين ليها. شوف ما حشمتش والله الا نجيب لها انا عريس، كنعرف شي دراري ناضيين خدامين مع دوك 13 ونتزوج بيه. سبحان الله، الله يهديك. انت شوف فكر في هذا الامر اللي قلت لك مزيان. اختك بعد منا الله يحفظك، انا مسوقك على وجهي المرحوم راك عارف انت كيفاش داير. انا مشيت للمحل في العشية كون كاين. وسيدي المحل قادين بها، صبر على خواتك الله يساعدك. بغا نمشي للحمام، يا معايا الحمام كنت بغا ندوش قبيلة زعما قديت كاع. كنهضر مع ولدك قلت لي الهضرة فين ما كنجبد ليك. تدوي دوي. ها؟ يلا معايا الحمام. نمشيو. جي هذيك الجو نتغداو ونمشي. صافي انا نجمع الحوايج. يلا سير. قول والدي تعمرنا شي براد. واخا. حسن هذا شي هو هذا. ماما هذا فين هو محمد؟ قولي فين هو محمد؟ محمد ما كاينش غير فين غاداتي؟ وغادي نخرج مع البنات وراه قلتها لك ماما. يا بنتي غديري لي المشاكل. فين هو؟ فين هو؟ ما كاينش. ما كاينش. شوفي فيا عندك، شوفي فيا انا كندوي معاك، عندك يحصلك وعندك ردي بالك على راسك. واش كتسمعي ولا لا بنتي؟ وكنسمع لك ماما غادا مع البنات وصحابتي راه كيتسناو، شوفي ديما كنبقى نخوي بهم. ولكن انا خايفة منهم المشاكل، انا طلقه معاك في الزنقة الله يوكلها لك. انا ما عندي ما نقول لك انا يا بنيتي، وانت خارجه دايرة العكر ولا مساعدة مع قالك حيد عليا العكر وحيد الحالة خارجه دايرة كلشي. دابا انت كتبدي الصداع معاه. دابا انا ماما واش انت معايا ولا ضدي؟ انا معاك ولكن نقصي شي شوية، وانا كون سعفتيني كون بركتي بلاش من هاد الخرجه راه غادا تسبي راسك في المشاكل. انا واش نهار غتلقيني معلقه راسي بشي بغلة شانقه راسي وميتة ولا تعدي دي وجيبي في الطرقان عليا؟ يا بنيتي ماشي حتى لديك الدرجة، خوك صعيب ما عندنا ما غنديروا ليه. صافي صافي ما عندنا ما غنديروا ليه، الصبر. اش غدير كاع الخوت هما بحال هكذا. واش انا ماما خايفة منه نتلاقى معاه باش ما يبقاش ينقر عليا نمشي نخرج على خاطري؟ وقفتي ليا انت في الطريق. انا ما وقفتش لك، سيري بنيتي وخرجي وردي بالك، وردي بالك حتى من خوك حتى هو اللي يحصلك. ها دابا انا كنحاضيك دابا مثلا ونطلق عليك، اش غادي ديري انت؟ صافي انا ما غادي ندير والو ماما، غادي نحيد حوايجي وغادي نرجع نجلس وغادي يطلع لي الدم وغادي ندخل عاوتاني يسد عليا في البيت وما غاديش نبقى نخرج. ما تسديش عليك انت كذا مع البنات. شوفي فيا بنيتي الله يرضي عليك وهني ليا قلبي، وانا ما حيلتي لي ما حيلتي لك الحبيبة ديالي. دابا انت معنا غادا غير مع البنات ياك؟ وفين غاديين؟ غادي نضربوا شي دويره ونديروا شي قهوة مجموعين ونتناقشوا. ما مالناش اوليدي ما مالناش، راه شي واحد يدخل الطواليت على راحته. تشوفوا مالكم هما على الصباح في غادا شي شكل قاده ومصوى في غادا. صافي هانينا حتى هي غادا خارجه مع صحاباتها. صافي كيفاش غادا خارجه مع صحاباتها؟ ولا اسكت دابا يجي خوك ولا تكون طالب ويسمعنا. اسكت واخويا ما كاينش باش خدام خلاني في المحل. شنو دابا ما كاينش محمد غدير؟ صافي هانينا راه خارجه. فين غادا خارجه؟ غادا مع البنات. دابا حيت قصير صافي جات دير لي بحال هكا، صافي جات بحال انا ما كنسوى والو في الدار. انا ديما كلشي ضدي انايا، واش قلت انت كنتي معايا ولا كلشي ضدك؟ انت اخر واش انت كلشي ضدك؟ انت مال لا تهضر ديال الخاوي مال. حسن الشيطان زعما انت هو اللي بعقلك، الاخر معقد ما عندي ما غندير ليه. معقد دابا نتوما كلكم تردوا اللوم محمد معقد. اني السيد باغي يحكم اختو وانتم كتقولي معقد. علاش بانت لك اختك كديري وين على الشيطان؟ اختك فين غاد؟ فين غاد؟ خارجه مع البنات، قالت لك على الجريدة وتجي، خلي اختك تنفس. شنو الهدف من هذا الخروج هذا؟ نبدلو شوية الجو ونضحكوا وصافي. صافي غنبدل انا والجو. واش انت صاحبتي؟ انا صاحبتك ديريني شوفي صاحبتك عاودي لي داكشي، خذي راحتك، المهم باغا تبدلي الجو غنبدل انا اختي الجو. حسن. المهم شوف هانتي سميحة. سميحة، ما كاين سميحة لا ربيعة، واش باغا تبدلي الجو؟ غنبدل انا اختي الجو. ما تعصبنيش. صافي وتصنتي. دابا كون كان محمد هنا غندير معاك المزيان. عافاك اخويا عافاك، الله يرحم لك الوالدين، البنات كيتسناو فيا وعيب عليك. تصنتي لي، كون كان محمد هنا غندير معاك المزيان وندير بلاصي البارح، عرفتي لي ما بقى لي والو يجي، ما بقى لي والو يجي. الساعة. ما بغيتهاش ما يعلمها، يقول لي انا مخليك في الدار، انت ماشي راجل ومخليها تخرج. دابا انا ما غنخرج. نخرج انا وياك. لا ما نخرجش. باش لا جا غتصنتي لي، باش لا جا يقول فينا هو فاطمة الزهراء فين حسن خارجين مع بعضياتهم، نقول لها انت خرجتها انت ما كتبغي صافي ونبينا عليه السلام. عرفتي اش غدير؟ انا غادي نهبط باش ما يدخلش يلقاني، انا نهبط نتسناك تحت. غتمشي انا وياك مزيانه؟ مزيان. صافي ما غتخرجيش مع شي واحد اخر. واخا يلا صافي. يلا سير. و تخليونا وسط المشاكل وسط الصداع كامل، مالكم؟ دوفيل زاد وفيله. تخرجي عاش حنا نخرجوك، تبقى تشري لنا الصداع مع او دابا غادي خارج déplacement، شنو نقول لي انا ملي يجي؟ زيد الليلة ليها زيد. صافي اش نقول لك واحد الحاجة، عافاك اخويا سير نتايا قدي شي دير شي قهوة مع صحابك وانا نمشي نخرج مع صحاباتي بالسربو، ما نتعطلش ما نتعطلش. انا قلت لامي غادي نديها وانت تقول لي انت ما نتعطلش. زيدو قدامي. وحسن البنات كيتسناو فيا. زيدو قدامي. انت عافاك حسن. ما كاين لا بنات لا والو، غنمشي انا وياك غنتقهواو وغنضربوا دويره اللي بغيتي غنديرو انا وياك خوك صافي. وها انت دابا كيفاش بغيتي هاد الناس اللي يبداو يضحكوا عليا يقولوا لي مخرج اخويا قد الشغل الباب ما يدخلنيش، واش انت حماق ولا مالك؟ الناس ما يضحكوش ملي يكون مخرج شي واحد براني وخارج الدور انت وياه، انا عارف هادشي ديال التبرايج ديال الدريات، والله يرضي عليك. وصافي حسن وعافاك، ها انت ساعة ونص ما نتعطلش. ساعة ونص؟ ساعة ما نتعطلش. شوفي كتبقاي فيا مسخوط والدي، غندير معاك مزيان، هانتي نص ساعة وغادي تجي. صافي. وهاد صحاباتك هادو خصني نتعرف عليهم. صافي نعرفك عليهم، حتى هما صافي. باغيين يتعرفوا عليك، كنبقى ديما نعاود لهم عليك. نص ساعة. نص ساعة صافي حسن. اقسم بالله وتعطلي. شوفي شتي هذيك البلايصه تما قبل ما نوصلوا للدار نتلاقاو تما، نص ساعة غادي نجي نسكي. صافي نص ساعة. صافي؟ صافي يلا بسلامه. جري. انا جيت تعطلت عليك. فنانة. ناري سخفت انا باش سلت لخويا. هادشي علامة، عندك واحد الكلمة كنعطل على راسك في السادس، فاش كنعرف واحد الدري وكان صغيور وهي صغيور وما كانش عندنا هاد المشاكل، وانا ولاو عندي معاك انت تبارك الله ولا شي مرا. ياك دابا يا انت تفكرتي الماضي ديالك وتحسي الماضي ديالك قدامي انا. وتعطينا كمثال دريه صغيرة كانت عندها 7 سنين وكنت كنوحل معاها. ما تعطينيش مثال بشي دريه انا، ما تعطينيش مثال. حادقه فيا انا الغوت بعدا، ما تبقاوش غوتي في خوك، ما يزوك. شحال في عمرك؟ انايا 18 عام. 18 عام، وراه بصح على 18 عام انا ما كذبتيش. وصافي. شي شبيس انت كضحكه. شوف انا هادشي طلع ليا في راسي، والله يطلع ليا في راسي هادشي بالله. شنو هو الحل؟ كيفاش تلقى الحل؟ واش تلقى الحل؟ دابا انت نبقى نتسنى فيك انا نص ساعة فاش غنخرجوا، لا نضربوا دوره خفيفة ونرجع لدارنا. نقول لك واحد الكلمة، شك تعدي ليا بحال ديما، ارجع لداركم ودير دار خوك. ياك؟ ايه. صافي هذه هي الهضرة. هذه هي الهضرة. ولا بغيتي الحل هز الورد والسكر والشكلاطه واجي تخطبني، نبقاو انا وياك كندورو في الزناقي. ولا لا الصبر، انا باغي النهار نجيبك للدار تجي عايشي بحال الاميرة، ما خصك حتى شي خير. حتى من دابا رسالة ليا نمشي نجي نخطبك ونتزوجوا ونسكنك في السطح. انت الزين ماشي ديال السطح. عرفتك غادي تقولها. شي قصر، شي فيلا، شي كوكب، شي يكون عندي الفلوس شي الكوكب نعيشك فيه راسك. واو واعر داكشي اللي تخيلتي، عرفتي عجبني. رجعي رجعي بنتي، شتك مشيتي سرحتي. يلا غنقول لك ال piscine فين حاطو ما عجبنيش. piscine؟ عندي تحت الفيلا. باش كان غير انا يولي شي واحد يزم الطيارة يشوف مرتي كتعوم معايا. عندي معاك ساعة ونص ما نضيعوش هنايا، يلا نمشي. ساعة ونص؟ شوف الله يرحم لك الوالدين، هاد المرة غنخرجوا بكانتي، ولا ما عجبك حال نرجع لدارك. نمشي نرجع لدار. تعالي تعالي الفيلا، تعالي تعالي نهار. وكون حياتي هاد الصندوق هذا ليش؟ كنتي طالعه ولا غادي نصلها معاك؟ كون حيدتك انت من حياتك ولا تهنيت. ناري مو انت ديروا لي هكاك في المشاكل، شحال الساعة هادي تعطلوا، شحال الساعة ممتي هو جا هالت اوليدي محمد. الدار ساقطه ولا فهمتي، نلقى الموسيقى تلقى فاطمة الزهراء سمعوا فيها الجيران. ايوا كل ساعة وساعتها. ما انا ناعسه. لا ما نعساش. فين هو داك الحتروف ديال ولدك؟ خارج مع ختو. مخرج مجوج ياك امي، ومخلي لي المحل انا مسدود، وخارج هو مع فاطمة الزهراء باش كل يبقى على خاطرها. وانا خرجت ياك حنا كنخرجوا الحد والسبت. وراه بغا مشى تشري شي حاجة وقال لي رجلي برجلك، قال اخويا محمد ما غيبغيش رجلي برجلك. تبغي تشري امي كتمشي معاك انتي، كتمشي انتي وياها كتشري وكتجيو بالزربه. ضروري الكبيه وليدي. وسد لي المحل انا على قبل فاطمة الزهراء باش يديها يشري ليها. وضربني الكبيه وما قدرتش نمشي معاه وقلت لها سير في بلاصتي. ضرك ركابيك امي، حنا دابا حنا ما قلنا لك والو على كنتي. دابا هو علاش غيسد المحل ويمشي هو وياها؟ علاش؟ وصافي وليدي. شنو هو كاع شنو بغات تشري كاع؟ وصافي هادشي ديال وامي ما تحمقينيش، الله يرحم لك الوالدين، ما تسطينيش. بقاش تدرقي عليهم، كاينه شي مصيبة قوليها. يا ويلي اخويا، الله ينجينا من المصائب على الشيطان. هذا سترتي هذيك البنت وهذاك الدري تا هو غتخرجي عليه وغتخرجيه حاشية، ما غيخرج داير والو في حياته. حار انت لما جيتي تشبه. انا شبه البا، انا بحالي بحال البا، انا انسان غيكونوا هما. شوف غنوض الوالدين. وما تخليش يسخط. شوف امي، بعدي مني. عفا وليدي، ما تنوضيش عندي، خليني مني ليهم. وراه غنسخط لك. اما شوف امي، سخطك انا في شي سخطك كاع ما عليا كاع، خلينا ندوي معاهم، انا غنتناقش معاهم بالعقل. انا نوريك. عفا وليدي، الله يرحمك. زعما زين قبل مني. الغديدي خارجه مع خوها مالها في الضيعة. يلا وسيدك دابا. دخلوا. اش جابك انت؟ بغيت خالتي ما كايناش. انت بغيتي خالتك؟ اش كاين؟ بغيتي عند خالتك؟ واش تي قد قد خالتك؟ لا. دابا انت كندوي معاك، واش تي قد قد خالتك؟ اش باغا؟ وخالتي جايبه شي اخبار عاوتاني في هاد المبلجيه توصليها؟ لا والله. اختي ما كتسالي. سمعي اش غنقول لك، الله يرحم لك الوالدين، سيري اختي طلعي لداركم، سدي عليك باب داركم وفرقي عليا امك. امي انا فرقيها، الله يرحم لك الوالدين. خالتك وانت خالتك ما جايبه والو، راه الناس ديال الموبل دايرين وجاني اخرى عندها اخرى. شوفي اختي، الله يرحم لك الوالدين، اخر مرة بتوقعي في هاد الباب. وخالتي فين؟ ماشي سوقك، صافي دويت معاك. واخ. واش دويت معاك؟ واخ. اخر مرة. واخ. كاين شي فاطمة الزهراء؟ ماشي تبرقيك 10-0 ما كتساليش. شوفي اختي، داك التبرقيك ديالك خليه عندك، انا ما عنديش مع ديك طلعت هبطت نزلت جات مشات. سيري اختي لداركم، سدي عليك بابكم، واخر مرة تبقي عليا. يلا سيري الله يعاوننا ويعاونك، يلا سيري الله يعاوننا ويعاونك. يا ولا بقات فيك ولدي سي محمد، ولدت فيا الدكاليه غير الخلا، يا والله تنقاد لك الوجيبه وانت تشوف. عاود انا واش شو قد بنتك جيت تسول عليك؟ الشيطان يا وليدي، حشمتي بيا. واش حتى السيدة هابطة عم مسخرة وامها ميته ومخليه تقليد علينا بحالها بحال بنتي منا منكم، وجري على السخسخه ديال هذيك الحالة تسرسط، ما حشمتيش. رجع عندنا الله يرحم لك الوالدين. لا وليدي اش دارت لك؟ ما خداماش لينا في هاد التبرقيقه هذيك، طالعه نازله جايبه هادي راه هادي شط، والله يرحم لك. خلي كل واحد منه المولاه. دابا انا شوفي همي وهمومي في بنتك، خويا غيجيو غنهضر معاهم واحد جوج كلمات غنقولها لهم ونجيهم من الاخر. يا وليدي سدات مدام. غتسكت لي قلبي بهذا الجهد اللي فيك. امي انت خليني نمشي ندخل نتكا انا. يا ربي تتلطف، يا ربي يا ربي تدير شي تاويل الخير مع هاد الدري. المهم سي زيد. علاش خطك عليا خويا سكسي كحلتوها من تعطلتهم. لا جا نصبح هو يدقدق، انا ما تفكرش فيك. ماشي سوقي، انا ما قلت لك نخرج وتقولي لي خرجي، وانا قلت لك خرج معايا انت قلتي ياك. سديت المحل قبلك ياك ناعس، وانت ذاك راه كيشم ريحتنا حنا ما عرفتش مين غيسمى. والله سيري والله امي مشي. سيري سيري الوالدة ولي كاينه شي حاجة ما غاتعجبك. سيري. ها سيري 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 فين كتشوف؟ وانت دابا انا حسن، دابا انا حسن ما سولتكش انت، سولتها هي. دابا انا بلاتي وغنسولك حسن، فين كتشوف؟ مشى معايا عند واحد المحل، محل جديد. درتو الصباغه؟ لا ويلي، محل ديال الحوايج، وكان فيه دايرين ال solde. ما تعرفيش كدبي والو. ما كاين لا انا والو حسن، انت درتي اكبر غلط، سديتي المحل باش تمشي مع فاطمة الزهراء تشوفوا الحوايج على قبلها. ياك تصنت لي دابا انت. انا غنتصنت لك باش دابا نزيد. ناعس تصنت، كتجيو الوالدة غادي بغات تمشي تشوف صحاباتها ياك. انا تعرفك انا انت contre هادشي هذا، صافي نقادوها. انت contre هادشي هذا، قلت لها شوفي عوض ما تخرج راسك وتمشي بوحديتك، انا غادي نمشي معاك نخرجك انا ونمشي مع صحاباتك، صافي هادشي اللي كاين. وما كاين لا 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 شنو قلتي انت في الاول؟ انت غتخرجي على هذا، يلا سير. ماما شي انت حسن، شي اللي خرج، شي الدريه اللي خرجت لنا الطريق. انت هو السبب. ماشي قضية انا. اسمع لي يا صاحبي، سد المحل باش دير الدريه خاطرها. وكنبر بها. واسمع لي، تبرر بها وما انا مسخوط وليدي، دابا تردني انا اللي ما مزيانش انت اللي مزيان. لا حاشا، راه وخلاتي مع صحاباتي وانت قلتي لي ما تخرجش راسها. حسن مصر تا شو حسن موسطاجنا قداش حسن، حنا غنبداو ندورو مع الدريات في الحوايج، غنبداو ندورو معاهم في السباق وفي قيامك. حنا حسن حنين اخويا، انت هادشي باقي كاع ما تزوجتي كاع. تخيل معايا دابا غتزوج، دابا غتزوج، تخيل معايا دابا انت متزوج وخرجتي تا المرة غتسد لي المحل. لا. عندك الحد والسبت ديالك ياك؟ آه. الحد والسبت خرج دبر راسك. صافي. وهي سيدي كنخرجوا الحد والسبت، كنخرجوا الحد والسبت. اسمع لينا، عاد غدوز على قبل. خويا شوف، انا غنولي شي نهار فايت فيها شي ضربه، تخيل ما يكون ضربت دابا ماتت لي هنا. اسمع لينا، داكشي اللي مشيت معاه انا وشديت ليها بخاطره وديتها. الشيطان حسن. حرام، بديت كتكذب، ما قالتش لي راه غنكذب وتشاركتي في الكذبة. قولي لي اش غتقولي، ليش كتخليني نبدا تفو. الحمد لله. كي دايرة؟ كتغوتو مالكم خالتي؟ وها تشوفي مع خوها، قالت لك ما قابلش وما راضيش بالحكم اللي داير لها خوها. هي صراحة الله مزير معاها محنة شوية. لا بزاف، اش من شوية خالتي بزاف، داك الدري عندكم فرعن. واش غايدير؟ شوفي الخوت هما هادو، خوها حكام جاي يشبه لبوها، اش غادي ويمشي يتزوج ويمشي يحكم في مرته ويحكمش فيا انا باغا نعيش. واش انت باغا تدبليني؟ واش انا وليت كنحس راسي شربت وانا باغا صغيرة؟ عندها الحق خالتي، انا شتي في هادي انا متفقه معاها والله يا خالتي متفقه معاها. وسمحي لي يا خالتي، راه عندك ولدك ويلي بزاف. وبليتي مع الدابا خاصها غادي تخرج وخاصها تدور مسكينه. ويلي شوف، انا بغيتو تتزوجوا كنتو غتزوجوها. ما عرفتش بغاو يطلعوا عليا انا، يجي ينقص ليا من يجي شي عندي. شوف بنيتي، زهره غادي تجي، زهره غادي تجيها، ما تقوليش بحال الهضرة. لا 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 خالتي لا، الدريه خاصها تخرج وخاصها تدور وخاصها ويلي تجيب شي مهندس، تجيب شي استاذ. ويلي لا خالتي، تجيب واحد تجيب ولا كيبيعوا شي في الماطر وكون كيسوق الماطر سوق الماطره والطوموبيلات. يا بنيتي شوفي، لا بنتي صبرات وسمعت كلام خوتها، غيجي كيسوق الطيارة. والله يا خالتي جيبوا لها من الدوار داك محمد، والله تيجيبوا ليها حتى هو اكثر منه. شوفي خرجي دوري ديري اللي بغيتي. ويلي كذا كذا. شي الناس اللي كيعرفوا، شي الناس اللي عايشين الحياة. وبنيتي هو كيقول لك تبعي كلام اللي بكينك ماشي اللي مضحكينك، نعلي الشيطان. لا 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 خالتي، هذه انا ما متفقاش معاك فيها، ولكن خالتي راه عندي لكم واحد الحل زوين، الا بغيتي ما يبقاش يدير معاك فحال هكا. شنو الحل بنيتي؟ شوفوا الشي محمد واخا هكاك خاصو واحد شوية خالتي، ماشي بزاف، شوية ديال القبول، والله ما ينوض لكم الصداع ولا يطيع لكم الدار. كيفاش بنيتي القبول؟ شنو هو القبول؟ وانت شوفي دابا انا كبر من امك، وهاد الهضرة اللي كتقولي ما طايحاش ليا في البال. ولا لا، راه سمعت حتى انا واحد السيدة بحال هكا في الدار، كان راجلها مفرعن ودارت لي واحد شوية القبول، تقولي السيد ولا حنين ترى ولا يجي ما كيفرط في الصباح وفي الليل. هادي راجلها فين كيتباع وكيفاش كيدير؟ ولا ها نتوما الا بغيتوني نديرو شي وقيته ونمشيو نوريكم فين كاين ونجيو. ولكن هادشي الا كان اخوتي يدور ليا ولدي ولا شي. لا خالتي والله ما يضرك، حتى انا راه شوف انا مخليه شي ماعن شي حوايج في السطح. شنو هادشي كيتكال ولا وغتمشي عند السيد وهو غيقول لك اش غدير اخالتي؟ انا مسخرة نطلع للسطح دابا الحوايج دابا يطيحوا ولا شي حاجة، وباش ما كان نتلاقاو ونمشيو، ماشي مشكل. صافي واخا يكون خير اختي، كون اختي فاطمة الزهراء كوني هانيه. سيري حفصي بنيتي تجي على اخبار الملاوطه. ماما ماما هادشي ديال القبور راه بان ليا زوين، قالت لك كيصدق. ويلي بنيتي، ويلي تشدي في الله نعلي الشيطان. هادشي خوتي الا كان يضر ليا خوك ونوليو في المشاكل. اش غيضر اش غيضر؟ وراه باينة سمعها من القبول، يعني واقيلا القبول باش يولي قابلني وانا قابلاه، ياكي راك خصو قابلك بلا داكشي اللي عليا الشيطان. هادشي فيه المشاكل واقيلا. شوفي ماما، انا غادي نفكر في هادشي وغادي نمشي معاها. ويلي وشوفي هاد اللفعه ديال المشاكل اللي بغات تجيب لي. يا ليلو يا ليلو يا ليلو يا ليلو. كنت دار محمد غنديرو نشوف يجيو معايا. حسن لا داك الشيك ما غنسيليش، عرفتي كثير خونا عند الهضر ديالك. المغرب كيأذن، هو دخلك قابل ديك المحل شوية واحد الساعتين خلاص. خمار عييت شفت ديك ال matériel مع السيد غتولي عارف. واش العين عندي فين هما، غتمشي تقضي l'affaire مع السيد، واي واحد جا عندك ما عطاكش الفلوس ما تعطيه حتى حاجة. زهر عارف الله يرحمك كراب. وليدي. اليوم كنحس براسي ماشي هو دابا. عيان. الخاطر ما كاينش، ونحس براسي مبرمج. شوف الله يزيد الخير. خاف نفسك كلشي غيفوت. شوف الحمد لله كاين معاه فكرت فيه. انا خوك في جنبك وديما غنكون في جنبك. وبغيت نقول لك واحد الحاجة، فاطمة الزهراء راه بغيت ناخذ لها شي طوموبيل صغيرة. عفريته. وما انت هنا بنتي راجل. وصافي هي كديك النهار طلبتنا دوزنا لا permis. قلت لا. لا ما تقول لها والو. باب الامور. ويتا هو نعم الاخ. وصافي ونمشيو للوالده غتمشيو للعمرة. يلا حيت. سير انت الاولى كنشوفوا انا. صيفطنا العمرة. قولوا لي الحاج الحسن اي. الوالدة. واش كدير؟ بقات فيا الشعله ما فيا لاش. وامي عرفت هادشي ما كيعجبنيش. عود عود هذا. امي الله يسرك الله يسرك امي. وهذاك الشيء ديالك راه العين راه جاية من عندك امي. وخليني ندخل نرتاح شوية مع راسي الله يحفظك. حاسب حاسب. وامي اوليدي دير هذا، طلع طلع النفس. وانت النفس كل كانت عندي الوالدة. عيش شوية عيش شوية، طلع النفس الله يرضى عليك. انا امي انا يلا بقي لي على خاطر. يلا سير وليدي. ونقول لك واحد الموضوع خليه بيناتنا. شنو هو وليدي؟ صافي خديتي واحد l'affaire انت وحسن صافي. واخا وليدي انا كاع اللي تقولها نديرها لك وليدي ماشي مشكل. وسمح لينا وليدي الله يرضي عليك، انا كنجي من اختك وكنبقى بعض المرات نهزرك وداك الشيء على قبل اختك. سمح لي وليدي الله يرضي على وليدي. شوفي امي انا عارف هادشي كامل، وانا الا قلت شي حاجة على فاطمة زهره اختي وعزيزه عليا. انت دابا طلعتي معايا l'affaire ديال حسن غنجي عندك. واخا وليدي. قد انت شي وريقات ولا قال لك سيني خذي راحتك. ياك وليدي. تخافيش. صافي كون صافي صافي وليدي. وفاطمة الزهراء وليدي واش غنقول لك امي؟ انا هو شوفي شنو باغي ليها. والله الا باغي ليها الخير. عافاك وليدي وباغي ليها الخير وباغي عزيزه عليا. وعزيز عليك خويتك واش راك بلاصة وهذا هو عويناتي. الله يخليك. وراه هي اللي عندنا. الله يخليك. الله يعطيك صحتك اوليدي. الله يصوب امي وخليني ندخل نرتاح شوية شوية. نحس براسي ماشي هو. سير اوليدي سير. راسي حالي ياك اوليدي سير اوليدي. سير الله يهدي صحتك اوليدي سير. سير الله يحفظك تتمنى يشيك. يهديكم على بعضياتكم. ايوا دابا انا مع هادشي اللي كنصاوب لك وعاد زيدي لها مع هاد القبول ان شاء الله وغادي تولى ولدي مهدي ومرضي وتحن على اختك ما تبقاش داير لك. انا عرفتك حنين عليها ومقابلها وخايف عليها، ويني شوية وليدي خاصك تحيد الجهد مجهد وليدي بزاف. انا باك قهرني وتقهر اختك حتى هي. دخل ما كاينش ياك، دخل بيتي نعس صافي نمشي سوقي غادي نغامر ندير ليه هادشي باش يولي الصمت ويدوي ما يتكلم، هو اللي يتعامل معايا مزيان، هو اللي يبغيني ويتهلا فيا، وهذا اصلا غير قبول ماشي شي حاجة. غادي يصمت ويبقى يدوي ولا يتكلم حتى شي حاجة. نمشي عند ماما. ماما ماما تلاقيت مع ساره وعطاتني داك القبول باش نديرو لخويا. المهم سير انا خايفة من هادشي بنيتي، والله بنيتي انا خايفة من هادشي. ماما واش غديري لنا شي حاجة اللي غدرني وتبغيني تمشي للحبس؟ لا ما غاداش تبغي تمشي للحبس، ولكن هادشي راه شنو انا ماما نموت بالفقصه. وبنيتي انا خفت من هادشي كيخلعني، انا راه كنخاف منه وما كنامنش بهذا الشيء. ماشي سوق انا المهم ديري لي القبول اللي بغيني انا، خويا ما كيبغينيش. اختي انا اش نقول لك، انا غندير لك خاطرك ولي يا ربي تسمح لي، يا ربي تسمح لي. دابا هادشي اش قالت كيفاش نديرو ليه؟ قالت لك ديري لي غير في الماء وبقيت تحركي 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 وقولي لي راه قولي لي ليبطون هو عزيز عليا داكشي كلشي ما عندك. انا خويا ما كنبغيش، كنموت عليه كنحماق عليه كنفط عليه، ولكن خاصو حتى هو. واش هادشي غنديرو كله ولا غير نص؟ راه صافي صافي بركة بركة صافي. هادشي عندك خويا الماء خويا الماء ماما. صافي خويت الماء صافي صافي. هادشي راه كيخلعني. دابا اش غنديرو لك؟ نديري ولا ديري انت؟ نديري انايا. ما قلتش نديري، انا نخاف منه نخاف منه بنيتي. واخا صبري يفيق دابا، انت غير خزني اطلق مزيان وحطي لي غطيك توصل بما فوق ندير. انا نغطيه وغنحط تبتي مالك كترعدي عليا، غنغطيه ونحطوه في الطاجيره. عندك درجه تشربي؟ لا ماما لا ماما. وكل بنيتي عندي هادشي راه والله ماما. وانا نغطيه ونحطو ملي يفيق عطية انت اللي غتعطيه، انا ما نعطيش بنيتي. انا شنو ما عندي ما ندير بها. صافي انت ها هو مغطي، ها هو حطيتها في الطاجيره صافي، ها هو تقربيش ليا صافي. نمشي يا ماما نمشي. بنيتي الله يهديك الله يهديك، بقيت تابع عليا هذيك المصطي ديك المزوقه راه غادا تخرج عليك تخرج عليا. الناس ما بغاش يجي سبحان الله. محمد خويا ارتاحيتي؟ اش كعمرك قلتي يا خويا؟ انا حتى اليوم عاد قلتي يا خويا. كيفاش ال plan ياك ما باغاش هي مصيبة؟ لا ما باغا والو. علاش انايا ديما كنقول لك خويا راه انت اللي كدير راسك ما سمعتيش وانا اصلا ما كتقبلش به. شوف فاطمة الزهراء ما كانش شي مصيبة، ضارني راسي ما باغاش يجيني نعاس، خليني نمشي نريح ولا نصوب شي قهوة نقول لامي تصوب ليا ونشربها وارتاح. ما عرفتش اش ديري، ما عرفتش واقيلا حسن جاهل. راه عنده السيروت لا بغى يحل. سمع اش غنقول لك، شي انا باغا لك راحتك ياك، وانا راه غنوجد لك واحد كويس ليبطون داك الشيء اللي كيعجبك مزيان. القهوة كاع قتلتني في المعدن. ما كاين لاش اخويا. وجدي لي شي كويس وجيبيه ليا، وهاد البنت المريضة ديالك خصني نلقى لها شي حل. انا عمري شفتك فحال ماك، كنتي فحال ماك كون كنتي شارياني من شحال هادي. اخويا انا راه كنبغيك وكنموت عليك، انت اللي ما عرفتش صدامي مالك. سبحان الله العظيم، هاد النهار ما عرفتش مناش. وانت اخويا سير ترتاح ليه، انا غنجيب لك كويس ليبتون وشربوا على خاطرك وارتاح. والله خرجت شي على خير وصافي. انا كنصوني وعندي السيروس اصاحبي. الله جاي بحالك فين؟ ارتاحي شي شوية. تحيت اصاحبي. وهذاك خونا بقى لاصقني اصاحبي، ديك اللعيبة تعطيتها لي. سديتي المحل؟ سديت المحل. سورس. سيدي. انا راه تحت شوية. تحت خويا الله يوديك. خويا ما عمرك شي مغموم بحال هكا، مالك؟ واش غنقول لك، بغيت ندخل في هاد l'affaire مع حميد وانت اللي غتكلف بها، ولكن انا عارف حميد كي داير. لا حميد بعد منه، حميد ما خدامش لينا، l'affaire ديالك شايب احسن منه. حميد راه معاه واحد 6 المليون ونص. حسن فين؟ امشي جيتي. دابا كنت كنصوني ما حليتش ليا الباب وانا تسكر الساروت عندي. يلا نوضي كنتذكر من خوك في هاد الموضوع. نوضي نوضي. انا صيفط لك باش تشرب ترتاح. غنهضر حنا ضروري راسك. غنهضر معاه في الموضوع ياك، احنا بدينا وثاني غنهضر معاه في الموضوع. يلا سالي سير. لا نوفك سبحان الله العظيم، حاولك فيها خويا. ما رايحين جيت تحتش معانا حتى كيما قلت لك. واش دارك هاد الحليب؟ تمشي حليب انا يبطل هذاك. عفريته. اسمع شوف شي 6 المليون ونص اللي معاه والله يا حسن. شوف الاخر في l'affaire ديالو ما غتدخلش ليه، ما غتدخلش. وراه كيبان لي l'affaire ديال الاخر مزيانه. سعفني اخي محمد افريدي. شوف شرب الكاس خذ مع راسك نيت، انا كتجيبها ليا شرب. انا غنلبس شوف سبحان الله العظيم راه ما تاكل اللي مكتاب لك. انا غنلبس عليا الجاكيط ياك وغتمشي معايا صافي. واش غتمشي معايا؟ مشي مع خويا الله ياك. حرام كاع ما كتوجد ليا انا هادشي. سري حتى انا نضريب. حمارة تي خايبة، عطاك شي مصيبة. ايه زوين. هاي حمارة حمارة تي خايبة تي راه ما بقيتش ندوي معاك انايا. تي علاش كتبقاي تعصبي فيا؟ نقول واحد الحاجة نقولها لك، تي زوينة لا خايبة حمارة عصبتيني. اصلا تي نقول لك واحد الحاجة، انا راه عزيز عليا تي اصلا، وراه هو قال لي علاش نقولها ليه؟ لا انت يا فاتي والله الا خديتي الحرية ديالك، عطيها غير الدوران والخروج. والله الا راني ذكية والله. سير يا ساره الله يسهل عليك. ها هو خويا محمد ملاهي مع حسن كيقلب عليه، وانا كنقلب على راسي وكنخرج وندور ونجلس مع صحاباتي ونمشي فين ما بغيت. والله الا هانيه احسن حاجة. يا ربي اسمح لي واخا خويا حسن عزيز عليا بزاف، يا ربي يبقى مودر. ها بما خديت الحرية على خاطر. يلا قال جا حسن. شكون؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. كي دايرة؟ بخير الحمد لله. لاباس عليك؟ شكون انت؟ امور مزيانه؟ بخير. ماشي مهم شكون انا. اش اخبار على السي حسن؟ مازال ما بان. وزعما ما تقوليش لي دخل الباب. علاش انت بوليسي؟ ها؟ كتسول عليا. لا انا gendarme. انا من البومبيه. واخا ماشي مشكل. شكون انت؟ انا اخت ساره، انا خو ساره. حتى انا راه كنت موضر شحال هادي ولقاوني الحمد لله. بعدا ما لقاوني الحمد لله، ما تسطيتش ما بدعش بزاف. خو ساره مرحبا. ما كنتش عارفه عند خوها. مرحبا بك. وكنتي مضر لقاوك دغيا، ما تعطلتيش بزاف. على شحال المدة باش لقاوك؟ انا راه درت برنامج، واحد البرنامج يديروا في دوزاب سميتو مختفون. بصح لا ما كنتفرجش فيه، ما عرفتش. مختفون ودزت البرنامج وسبابي اختي بقات عليا بواحد الدواء فاتي نشرب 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 نشرب، تدير ليا جوج مرات في النهار، الغداء والعشاء، الغداء والعشاء، الغداء والعشاء. تتوضرت. هذه ساره كنت كتعطيك. اييه لا اييه، بقات عليا بالقبول تتقبلت. ياك ما هذاك الشيء في الزنقة. اللي عطاتني ماشي قبول، داكشي كيسطي. ما تقابلينيش. وكل شهر وحسن وداكشي راه شحال. كيفاش؟ ها؟ كيفاش؟ ما زعما. كيفاش ولا كنتي خارج في الزنقه، كتنعس في الزنقة وكتاكل في الزنقة ولا؟ تنعس في الزنقه، تناكل في الزنقه، تندير pipi في الزنقه. ياكل خويا احمد. تندير كلشي في الزنقه. يا على المشكله. صافي واخا، من بعد عاود رجع. ها؟ صافي. من بعد. سير. ولا دابا نهضروا شويه. لا لا. عطيني الواتساب ديالك. علاش ما تكونش صافي؟ نبقاو نهضروا شويه. علاش؟ تليفرينا طاكوس، عطيني الواتساب ديالك مالك. واخا صافي، منين بغى تليفري ليا طاكوس نعيط لك. سير. شوفي الا كان شي اخبار على حسن ما عيطي ليا. صافي غير سير. بغيت نشوفو. سير. في جميع الصور بغيت نشوفو. صافي سير اخويا سير. في جميع الصور. سير اخويا سير. بكيت. على الله ويلي على بنت الحرام، قالت لي غير قبول باش ولي خوك يبغيك. هي بنت الحرام عطيني سحور، سطات خوها، دابا انا سطيت خويا. علم الله حسن خويا فين كاين. زهرة. خويا. كي داير؟ الحمد لله. والو تخبر على حسن؟ لا حتى شي خبر. عايش ما نقلب عليه ما نكذبش عليك، وانا جاي في الطريق ونبكي بحال شي وليه، وحش خويا يعني ما عرفتش واش فين كبر، واش حي ولا ميت. استغفر الله العظيم يا رب. خويا بغيت نقول لك شي حاجة. فين شي حاجة مخبيه عليا؟ انا ما مخبياش عليك، ولكن انا ما كنبغيش تفهم، ما تفهمنيش غلط. لا ما حسن مات. لا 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 بعد الشر عليه، الله يهديك. دابا سارة جارتنا. مالك مالك؟ شفتك كتعامل معايا خايب، وهي تجيب لي واحد العشوب، قالت لي هادو راه قبول باش خوك يولي يبغيك. علاش؟ قلت لي انا وماما. علاش هادشي؟ علاش ما كتحملنيش؟ اسمع اسمع، هذاك اللابتوب اللي كنت جبت لك تشرب، شرب وقيل حسن ياك؟ هو انا ماشي قبول بنت الحرام، درت لينا شي حاجة خايبة، داكشي علاش خويا هو كان تسطا وحمق وكيدور في الزنقة. شكون غتسطيني؟ لا ما كنتش باغا نسطيك، والله ما كنتش باغا نسطيك، غير قبول هذاك والله. انت السبب ديال حسن واش ولا قبل؟ ماشي انا، بس هو الماما راه كانت معايا. ماشي ماما كنت خايب عليك انا، ماما حتى هي معاك. حتى هذيك باغا تسطيوني ياك؟ لا لا حتى ديك السيدة. باغا تسطيوني. وغير اسمع ليا عافاك عافاك اخويا، الله يرحم لك الوالدين. دابا حسن خويا تسطى. وقيلا. ها؟ اشرح. عرفتي حسن طرا لي شي حاجة، حق الله القسم والله والله ما غيطرى لي شي حاجة. محمد محمد سيري بحالاتك، سيري بحالاتك. لا ما نقدرش. سيري بحالاتك. ماما عافاك يصلحي لي، ماما عافاك يصلحي لي. هادشي بصح. دابا اسمع وليدي، هادشي بصح. دابا حنا خرجت عليا ديك الشيطانه وحنا بغينا نقادو الامور، انت كنتي وليدي واعر وكنتي قبيح والشيطان دخل بيناتنا وليدي. تبع اخرين. وانا ما بغيتش، ولكن اش غنديرو؟ انت وليدي كنتي مجهد وخرجتي عليا خوك وخرجتي. انا غنتسطى، انا غنتسطى، انا غنتسطى. سيري بعدي، سيري بعدي، سيري بعدي. اسمح لينا وليدي، انا اللي خرجت على وليدي تبعت الشيطانه. سيري بعدي من امي، انا ندير فيك شي مصيبة. سيري بحالاتك، سيري بحالاتك. ناري خرجت على خويا. صافي خرجت على خويا. بغيتي الحرية، هادشي عجبك الحال؟ احنا صدقنا خرجنا على خوك. باغا تفلفلي وباغا طيري وباغا تلبسي وباغا تخرجي وباغا الحرية. اش الحرية دابا؟ عزيز عليا ماما، خويا عزيز عليا، عزيز عليا نقدر ناديه. تبعتي ديك الشيطان اللي كنت قلت لك، قلت لك واش واحد الحاجة امني بالله وشدي بالحاجة فيها الله، اما داك الشيء تاع الشيطان ما عندنا حنا نديرو به. علم الله ولدي فينا واش بيت الزنقة واش صافي صافي، علم الله ولدي فين كاين. صافي ماما صافي، شنو بغيتيني ندير؟ شنو بغيتيني ندير؟ واش انا قاصده نادي خويا؟ انا ما قدرتش. ما قدرتيش، ما كانش عليك نديرو داك الشيء، انت اللي زيدتيني تبعتي ديك الشيطانه. خويا ماما عافاك قولي لي. الله يعلمك وليدي، الله يعلمك.